فيقني جوزي من الصبح وقال لي قومي يا مرة سيلي فنجان قهوة بدي اروح على الشغل. بقى طلعت لكم هيك بزيق عيني عليه وانا يا قاتل يا مقتول. قام بعدين قلت يا بنت كسري على انفك بصله، قومي سوي فنجان قهوة، عندك روحة على السوق خليه يعطيكي كم ليرة تروحي تشتري لك كم شغلة. قمت سويت له الفنجان القهوة وقلت له تكرم عينك يا ابن عمي، ليش انا مين عندي اغلى منك؟ حسيت له الفنجان القهوة حطيت له اياه وبعدين فرجيتكم ريحاناتي هالحلوات. شرب قهوته جوزي وودعته من غير شر، راح على شغله وانا قمت رحت على السوق. بلشت بقى ادخل من محل لمحل، ييه ما تركت محل من شري. يا سلام ايش محلات وايش اسعار بتشل. هون عم بفرجيكم الذهب شان اشو، شان تجلو عيونكم، شي بشهي اخ بس لو معي هيك ضبة. مثل ما شايفين عم بفرجيكم هاللمباديرات عن جد كتير حلوات، كتير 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 كتير، يعني كتير عشقتهم قد من حلوين. هون بعدين مو جوعانين، فقلت ما في غير ناكلنا بسكويت لبين ما نرجع على البيت نمشي حالنا. وهون عم بفرجيكم انه عم زفتوا الشارع. بعدين دخلت على المول هذا لازمني كم غرض كم شغله اخذت من عنده، وعم بفرجيكم طريقي، فرجيتكم كم شغله. شو هالبلوزات عن جد انا حبيتهم هدول، ها فرجيتكم اياهم. في هيك كم شغله بس من الباقي ما كتير حبيتهم، يعني ما بعرف ما حسيتهم حلوين. بس في بنطلون هلا فرجيكم اياه كتير حلو هذا، شوفوا عن جد هذا كتير حبيته، حسيته مريح وعن جد قماشه حلوه. ايه هيك مع بلوزه بقلب البيت كتير حلو مرتب. ايه بس ما بلاقي شي تاني هيك كويس، ما عجبني شي مثل العادة. بعدين دخلت على هذا المحل، انا كتير بحبه هذا المحل، باوقات باخذ من عنده شغلات. ايه عم بفرجيكم ايش منزل هي جديد، فرجيتكم اياها بايدي كانت. ايه وفرجيتكم هدول كلهم موديلهم هذا هو، بتعرفون انتو. بس رح افرجيكم هلا الفناجين. شوفوا هذا الفناجين طقمه كتير تقيل وحلو عن جد، اكابريات. بس بدكم عملة، بس تكو عملة، كل شي حلو بالسوق، بس جيبوا مصاري. ايه فرجيتكم كذا موديل فناجين قهوة. انا عشقي الفناجين يا جماعة، كتير بعشق الفناجين القهوة، يا الله شقد بحبهم. هون بعدين دخلت على هذا المول، هذا شوفوا تبع الشمس، واقي الشمس كتير كويس، بنصحكم تجيبوه تمام. وهي الريكسونا ممتازة كمان بتجيبوا منها، لون الزهري خدوها. وهدول كمان كتير روايحهم طيبة، تبع جوز الهند أول واحد، والثالث تبع الكاكاو، ريحتهم بتجنن. هدول قال على شكل الأبراج، اسم برجك مكتوب والديدرانات. ايه وهذا معجون سنين كتير كويس. وهي النيفيا كمان رائعة، هي مثل الريكسونا. هدول التنتين أنا بنصحكم تجيبون على كفالتي، ممتازات عن جد، روايحهم كمان طيبة. هدول عم بفرجيكم إياهم جيلات للجسم، لتلييف الجسم يعني كمان كتير كويسات. بقى هدول انتو ذوق شخصي، ايش بدكم بتختاروا. هاي الصابونة للوجه كتير كويسة صبايا، للبشرة الدهنية. هذا للشعر كمان صاج باكوما كتير كويس. وهذا بخاخ عطر للشعر كمان ريحته طيبة. هدول الصبغات خاليات من الأمونيوم كتير ممتازات، ما بيأذوا الشعر طاول. هذا زيت للشعر كمان إذا بدك تستشوري شعرك كتير كويس وبحافظ على شعرك. وهذا الشامبو كتير رائع كمان عجبني.